مرحبا، شلونكم؟ شلون الصحة؟ يا رب الكل بخير. يلا دق جرس مطبخي، يعني وصفة جديدة وأكلة جديدة، يا رب تعجبكم. اليوم ايش راح نسوي؟ راح نسوي تشريب دجاج عراقي، كل تكاته وحركاته. يلا هاي المواد قدامكم اللي راح نحتاجها: دجاجة مقطعة ومغسولة ونظيفة، نحتاج حمص مجروش أو حمص صحاح بكيفكم، ورق غار، نومي بصرة وبتيتة، بصل، ماجي، والبهارات التشريب. إذا دجاج وإذا لحم ما يحب بهارات هواية حتى الطعم لا يضيع. كل اللي نخليه شوية كمون، كركم إذا أريد تشريب أصفر، شوية هيل للطعم، وكزبرة وخلص، ولا ننسى الملح. ها هي هاي وصفتنا وهاي أكلتنا. يلا.